رسالة للأستاذ رامي الجبالي صاحب صفحة أطفال مفقودة، اللي عمال بيطقص ويفحص ويمقص ورا إسلام ابن عزيزة بنت إبليس كما يقال عليه، أو إسلام الضائع حاليا، وإن شاء الله مش هيبقى ضائع. أنا بوجه لك الفيديو ده لحضرتك ولكل من يبحث ورا إسلام وبيتهمه بالتزوير وحاجات كتيرة جدا، وإن نتيجة التحليل اللي عملها بتدل إن هما الناس الليبيين مش أسرته. عايزة أقول لحضرتك إن أخت إسلام اللي هي مفروض كانت هتبقى أخته من الأسرة الليبية هي اللي طلبت إن التحليل يتعاد من تاني. طب هما لو كانوا واثقين 100% إن هو مش ابنهم وإن هما مش أهله، هل كانوا هيعملوا التحليل من تاني؟ سؤال يحتاج لإجابة. لأ، بس هنا الإجابة هتتشال على جنب وهيتحط مكانها علامة استفهام كبيرة جدا جدا. هما ايه اللي يخليهم يطلبوا من تاني ان التحليل يتعمل ومش بره زي ما اتعمل في ألمانيا؟ لأ، ده يتعمل هنا في مكان معتمد في مصر. طيب هما لو متأكدين 1,000,000% ان إسلام مش ابنهم، مش كانوا خلاص زي الناس اللي عمل معاهم تحاليل تانية فوق 50 تحليل مع أسر تانية وأثبتوا ان هو مش ابنهم وكانت نتيجة التحليل 0%؟ طب ما كان الأسرة الليبية لما قال لهم فعلا ان هما مش أهله، بعد حضرتك ما طلعت واتكلمت وقلت ان لا المعمل ما طلعش النتيجة ليه، وبعد ما اتهامات ازاي المعمل يطلع نتيجة تحليل ويديها لها، قلت لا اصل الوسيط اللي بيطلع النتيجة وبيبعتها على مصر صاحبي وصاحب إسلام برضو. ومش بس كده، ده كمان قلت ان هو بلغني ان انا عشان اعرف إسلام يعني هو كلنا كده اسرة مع بعضينا ونعرف بعضينا، فقال ان انا اواسي إسلام. هو طلب منه كده الوسيط ان انا اواسي إسلام عشان هما مش اهله. ده من امتى يعني حضرتك كوسيط ان انت بتجيب التحاليل بتديها للناس فانت بتواسي الناس؟ هو انت كل تحليل بيطلع بتواسي الناس يعني ولا ايه؟ انت شغال كوسيط ولا شغال في المعمل ولا مواساتي ولا ايه بالظبط؟ طيب فهم طلبوا التحليل يتعاد تاني وهم ما قطعوش علاقتهم بيه، وهو حتى بيقول انا حسيت معاهم باحساس اول مرة ان انا احسه مع كل الناس اللي انا قابلتهم قبل كده. وهم برضو لدرجة جبريل كان اخ من الاخوة الليبيين قال ان هو هيفضل على طول معانا، حتى لو هو ما طلعش اخونا احنا هنفضل معاه ومش هنسيبه، وعلى طول بيتواصلوا معاه وبيكلموه. استاذ رامي، حضرتك ولاي حد بيشكك في نتيجة التحليل، حضرتك ليه بتدور ورا اسلام؟ هل الموضوع يهمك اوي؟ حضرتك ما كنتش موجود في الموضوع من البداية، فالتحليل هيتعمل تاني لان حضرتك بتقول ان هما مش اهله. تمام، على عيني وعلى راسي، صح. وبتقول ان المعمل قال كده، ماشي، على عيني وعلى راسي، صح. ما انا ماشيه مع حضرتك للنهايه، بس انا اعرف ان النتيجه تطلع حاجتين. يا اما انا بكتب في ورقه اهو 99% و9/10، تمام كده، يا اما لو غلط تبقى 0%، صفر. انما 70% دي لو حصلت 0%، يعني خلاص مفيش، زي كان بيطلع قبل كده في 50 او حاجة و50 تحليل اللي عملهم مع أسرة تانية كان بيطلع 0%، يا اما 99.9، وان شاء الله تحصل له عن قريب ويلاقي اهله. فما طلعش لا كده ولا كده، طلعت 70%، وال70% بعيدة كل البعد عن 0%، وقريبة نوعا ما من 99%. حضرتك ما سألتش نفسك بس غير ان انت بتتهمه، انت طلعت في لايف وعمال ولميت الأسود يا إسلام والورود واللي وباللي. انت مش حضرتك يعني انتوا باصين يا جماعة اللي بتهاجموه ان هو الفلوس اللي داخله له، ما بصيتوش للناس اللي بتعمل لايفات وحاجات وفي منتهى التفاهة وبيجيلها الأسود والورود وعمالين يقولوا سقفوا سقفوا كبسوا كبسوا، انهم بيكبسوا قرص وما بتتكلموش عليهم، بس الغلبان لازم يتبصله ويتقر فيه، برغم ان الفلوس دي كانت بتنفعه مثلا كمصدر رزق ليه ولولاده وكمان بيعمل بيها تحاليل. بس ازاي؟
عند اسلام كله يقف ويتصدر. استاذ رامي الجبالي، حضرتك طبعا شاكرا ان انت عملت الموضوع دوت، ماشي بتنبه، بس كنت ممكن برضو يعني ما يبقاش في العالم كنت كلمت اسلام، واسلام كان هيجي يطلع ويقول الحقيقة. بس ان انت بتقولها للعالم، ما برضو يعني مش هقول حضرتك زي اسلام، انت اتهمته ان انت بتعمل كده عشان ان يا اسلام عشان الترند والشهرة، حتى ما ذكرتش اسلام، ذكروا بكود معين، مش عارفه هي كود كام كذا كذا كذا، انت ايه وانت بتتلاعب بالاسره، وانت كده هتخش في تزوير، وانت ولي. طب ما حضرتك برضه كتبتها في العلن، زي حضرتك زي اعلاميين تانيين كنت ممكن تكلمه هو، والموضوع برضه كان هياخد نفس الصدى. ولا كل واحد على اسلام عايز ياخد ترند وشهرة؟ ارحموه يا جماعة، كفاية اللي هو الحالة النفسية اللي هو فيها، إنسان عايش ضائع فعلا، من غير ورق، من غير بطاقة، من غير أي حاجة. لو حصل له أي حاجة لا هيعرف يتعالج، ولا هيعرف لا قدر الله لو زي ما قالت زوجته لو مات ولا حاجة مش هيعرفوا يدفنوه، ملوش أوراق. حتى ولاده نوعا ما مكتوبين باسم الحاج جمعة قبل كده، بس طبعا في دعوى انكار نسب، فبالتالي بعد كده بعد فترة معينة لو هيعوزوا يشتغلوا يتجوزوا اي حاجة مش هيبقى ليهم اوراق رسمية، هيبقى هما كمان ضايعين مع الضائع التاني. خفوا شوية، والتحليل ان شاء الله يتعمل قريب جدا، لان النتيجة فيها نسبة شك كبيرة جدا، وان شاء الله هم ذات نفسهم هم اللي طلبوا ان هو يعمل تحليل مرة تانية. في علاقة محبة والترابط ما بينهم غريب جدا. يا رب حتى الظروف اللي هم عاشوها، وان هم فقدوا ابنهم في مستشفى الشاطبي اللي كان في الاسلام فيها برضو، وظروفه غامضة، ان هم قالوا لهم الولد اللي كان في الحضانة وتوفى من غير ما ياخدوا جثمانه، ومن غير ما ياخدوا شهادة وفاة او اي ورق تثبت ان هو اتدفن، عشان ما يبقاش دليل ادانة على المستشفى. ده طبعا في شك برضو، فده ظروفهم غريبة وهو ظروفه اغرب. فيمكن يا جماعة ربنا موجود، وربنا قادر ان هو يجمعه باهله، وبرضه يجمعهم بابنهم، وان شاء الله نتيجة التحليل تبقى قريبة جدا. وبالرغم ان هو في الاول كان من كتر ما خنقتوه وقرفتوني يعني بصراحة، من كتر تعليقاتهم الغريبة وبتهاجموه، هو كان قال انا مش عايز اعمل تحليل تاني، ومش عايز ادور على اهلي تاني، خلاص وصلتوه لحالة من اليأس. بس الحمد لله ربنا معاه وخلاه يقول من تاني ان شاء الله ان هو يعمل النتيجة من تاني، واحنا مستنيين النتيجة اولاني وتاني وتالت، وهنفضل معاه للنهاية كلنا اخواته. بس ان شاء الله النتيجة تظهر ويرتاح قلبه ويفرح قلبه.